أيها الشاب، إن كان عمرك 18 سنة فأنا أبشرك إن أمد الله في عمرك وأعطاك من سعة رزقه سيأتي عليك في سن 40 تتعجب كيف مر عليك الزمان كلمح بالبصر. أختي الصغيرة الفاضلة، اليوم إذا كان عمرك 18 عاما أبشرك حينما تصبحين أمة تأخذين ابنك للمدرسة وتكتشفين أنك وصلت 35 أو حتى 40 تقولي كيف جرى علينا ومر علينا الزمان ونحن لا نشعر. نقضي أعمارنا للأسف نبحث عن توافه الأمور. فلان قال وفلانة قالت، فلان غضب مني وفلان لم يدعني للعشاء أو لحفل الزفاف. حياتنا أصبحت تتعلق بالتوافه، وللأسف أهم ما في حياتنا الزمان الذي لا نكترث به. حري بك يا سيدي أن تجعل الزمان ينطوي تحت يدك ورايتك. اصنع جو السعادة، اصنع أجواء السعادة في منزلك. الإنسان الحق هو ذاك الذي يرسم الابتسامة على الجميع. إياك ثم إياك أن تكن أنانيا في سعادتك. من المعيب جدا أن نجعل من يرسم الابتسامة كرجل يصنع الأحزان على وجوهنا. تأملوا في زمانكم وفي أوقاتكم، أعماركم تجري، أجسادكم تقترب نحو الهاوية والهلاك والأمراض. قبورنا تحفر ونحن للأسف لم ندرك هذا الأمر. قبورنا تبنى ونحن إلى الآن للأسف لم نبني السعادة في أجسادنا ولا في أعماقنا. نحمل هموم لن تذهب معنا إلى قبورنا. سيدي، أتينا بلا إذن أخذ منا وسنخرج بلا إذن يؤخذ منا. دخول لحياة أول 15 سنة لا ندرك حقيقة الدنيا، وفي 20 30 ما بين زهو ولعب ولهو ونشوة وشهوة، ثم بعد 40 ندرك حقيقة الدنيا ونحن نقترب على عتبات القبور. دنيا أولها لعب ولهو وجهل، وأوسطها شقاوة، وآخرها أمراض وأوجاع، وما حاذ نتنافس عليها. سيدي، الزمان يجري منذ ولادتك وسيتوقف عند وفاتك في الدنيا وسيجري عليك ما بعدها. فكن سعيدا، ارسم الابتسامة على أهل بيتك، على أبنائك، على أمك، على أبيك، فكلهم غدا تحت التراب. أنا لا أرسم الآن على الأحزان عليكم، ولكن أريد منكم أن تحفزوا الزمان في أنفسكم لذاتكم. سيدي، الخاسر الأكبر في الدنيا هو ذاك الذي يحيا شقيا حزينا مهموما مغموما ثم يموت، والفائز في الدنيا هو ذاك الذي يحيا سعيدا ولو كان ثقل الجبال على ظهره. فالأمت وأنا أبتسم، على الأقل أقول في نفسي عشت حياتي، لا أن أوسد على يميني وأنا أحيا بأحزان كثيرة. فليذهب الحزن ومن وراءه وأسبابه، وليذهب أولئك الحازنون بعيدا عني. كل من يبتسم في وجهي ويعني الابتسامة على وجهي سأجعله مقربا. لن أقترب من رجل أرى به الموت. يكفي أن الدنيا شقاء، فلن آتي بك حتى أشقى زيادة. عيشوا سعداء، حلقوا في السماء. يا سيدي، لا يحلق لسماء السعادة إلا إنسان عاف الأرض. سيدي، السعادة ليست لعبيد الأحزان.